نتحدى اي واحد يقول لي صبت سومه اقل من عند Le Defco اللي جاي في ولاية وهران، اللي هو اكبر محل و surtout ارخص محل يا جماعة. Le Defco يبيع ال détail بالسومه تاع gros، gros بالسومه تاع l'usine. وعجبني من منظم غاية، وكل coin دايرين فيه حاجة كيما هذه الجهة تاع نفاس، بنت او ولد، وهذه الجهة مخصصة لاصحاب العمرة، ان شاء الله ربي يكتبها لنا كاع، قولوا امين. يا هذا القاع يديروا فيهم ما زمزم كي جايين cute، او مدوا لهم ما زمزم يجوا بركوكم او يخرجوا يدوهم خاويين. وصحاب ال soutenance غادي تصيبوا عندهم كل شيء، اي حاجة تحوسوا عليها وتشوفوها في les réseaux عندهم، و surtout bon prix. حيا اليوم ما صايش انا هاد الحانوت وليت غير نمشي نسيب coin جديد كيما هذا تاع les anniversaires، وهاد الجهة تاع صحاب العرس، les boîtes تاع العروسة تاع الحنة، شغل هذا ال coin يحفزك على الزواج، يحفز جد بوه. هاد الحانوت اللي تدخل عندها تشري كل شيء من عندها وتجي خارج، كل شيء كاين، اي حاجة تجيك في راسك تصيبها. انا راسي ولا يدور tellement حانوت كبير، صوالح الكاطو كاع عنده، pâte à sucre، الشوكولا، الدهان، الكاطوات، chocolat tartiner، يا ودي كلشي جماعة، كلشي، غير مك وباباك ما تصيبوش تما. ونزيد نهودكم معايا تحت الجهة تاع ال gros، l'emballage كان كاين بكل انواع، surtout لصحاب المشاريع الصغيره، صحاب les fast-food، كان كاين كلش تما، les verrines، les boîtes تاع ال gâteau، les boîtes تاع الماكلة تاع les cheesecakes، les serviettes، الطوابع، les كيسات، يا ودي جماعة كلشي. و surtout يديروا بزاف les promos، تسمى ال prix اللي تسيبو عندهم ما تسيبو لا هاك لا هاك، حاجة fort. وغادي نزيد ندخلكم تاني لل stock، تشوفوا stock تاعهم، وصحاب ال pâtisserie، les fast-food، la commande تاعكم يوجدوها لكم كاع ويرسلوها لكم. مرحبا بكم كاع تبروفيتو من البرومو اللي ديرها يوميا. Bienvenue chez nous.